السلام عليكم متتبعي قناة الولاعه تيفي، مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد ان شاء الله. فاليوم حنا كنحطوا الرحال في مدينة الدار البيضاء وبالضبط في حي سيدي معروف مع بطل جديد تبارك الله اللي حقق مجموعة من الانجازات هاد السنة. فبلا ما نكثر عليكم غنخليو لكم السي سعيد ي présenter لينا راسو ويعرفنا بالهوايه ديالو، امتى بدا الولاعه، الانجازات. وتفضل اخي سعيد. السلام عليكم خويا محمد ومرحبا بك. كنشكروك على تكبد عناء التنقل من مدينة جديدة لمدينة الدار البيضاء، المجهود اللي كدير في التعريف بالمواليع وبالهوايه في المغرب كامل. مشكور على هاد المجهودات هادي. اش غادي نقول لك اخويا سعيد شادي، 32 سنة، مولوع حتى النخاع، الحمام راك عارف راه كيسري في الدم من الصغر اخي سعيد، من الصغر، من نهار حليت عينيا. عندي 14 عام كنلعب منطلق 2004 2005. تبارك الله تبارك الله. ومن هذاك الوقت لدابا continu، ما كاينش شي عام ما لعبت فيه منطلق، كل عام من 2004 حتى لدابا. حتى لدابا. العام الاول 2004 كنت غير كنصيفط الحمام ديالي مع الجمعية. شكون هي اول جمعية لعبتي فيها اخي سعيد؟ كانت اول جمعية عندنا في سيدي معروف سنة 2004 2005، كان سميتها جناح السلام. من بعد جات واحد الجمعية اخرى، جمعية سيدي معروف، شوية الجمعية الحداويه، شوية عاوتاني رجعت جمعية سيدي معروف. سنة 2008 كان اخر عام ديال الولاعه في سيدي معروف، ما بقاتش عندنا جمعية. donc ولينا كنمشيو كنلعبوا soit كنمشيو حتى لبرشيد باش نلعبوا، ولا كنلعبوا في البيضاوية. donc حتى 2012 رجعت عاوتاني سيدي معروف. donc دوزنا واحد 3 سنين بلا ولاعه في سيدي معروف. donc كنا كنتنقلوا كاع الدراري ديالنا ديال المنطقة، كل واحد فين كان كيلعب. صافي من 2012 رجعت الجمعية ديال سيدي معروف الحداويه، والحمد لله راه حنا غادي مزيان. واخا مشات الجمعية راه بقينا مولعين. هاي دابا رجعت الجمعية، الحمد لله عاصرنا جميع الاجيال اللي دوزات الولاعه في سيدي معروف من نهار بدات الولاعه، الحمد لله تبارك الله، اللهم لك الحمد. والصراحة اللي معروف عليك اخي سعيد انك تبارك الله واحد يعني عنصر اللي actif وكتخدم تبارك الله في الولاعه، والحضور ديالك في الجمعية ضروري ضروري اخويا، ضروري actif. لا في ضروري كطلب منك داكشي، راه خاصك تكون فهمتيني كعضو في الجمعية ولا عضو في الفيدرالية ولا عضو في ولا الولاعه ديالك، ضروري خاصك تكون actif، راه ما يمكنش لك ترخى ولا. بطبيعة الحال بطبيعة الحال هادشي اللي كاين اخويا. الله يسخر اخي سعيد. اخي سعيد بغينا نسولك هذا العام اش من جمعية كتلعب فيها؟ كنلعب في الجمعية ديالنا العام اللي فات، ملي درنا واحد الجمعية ديال جوهره الحداويه، درناها العام اللي ديال كوفيد 2021 2020، لعبنا في 2021. donc 21 22 23، وهذا العام 24 كنلعب في الجمعية ديالي، نفس الجمعية، ال secteur ديالي terrain d'honneur ديالي. الله يسخر. مزيان مزيان. اخي سعيد بغينا نسولوك على اهم الانجازات اللي حققتي هذه السنة، حيت تبارك الله les résultats داكشي كيبان ليا، كتبان ليا الصفحة الاولى كاملة فيها سعيد شادي. هذاك الشيء متواضع اخويا تبارك الله. مزيان مزيان. هذا العام هذا الحمد لله كاينه الطلقة الاولى ديال سيدي بنور، عندي الرتبة الاولى والثانية والثالثة، ثلاثية نظيفة. تابعينا تقريبا كاين شي 11 prix مع 12 مع ال 15 الاولى. الطلقة الثانية كذلك حتى هي الرتبة الاولى ومعها شي 11 ولا 12 prix. الطلقة الثالثة حتى هي شي 5 البريات واخا ما كاينش الرتبة الاولى. الطلقة الرابعة كاين شي 7 البريات. الطلقة الاخيرة ديال ال demi ديال ال vitesse اللي هي شيشاوه حتى هي الرتبة الاولى، هي هذه اللي لعبتو، هي اللي لعبنا البارح. voilà هي الرتبة الاولى. وهذيك الحمامة اخي سعيد دولينا على غادي نهضروا عليها. والرتبه الاولى في مرحلة السرعة، والرتبه الاولى as pigeon السرعة، والرتبه الثالثة كاين l'étape ديال هذا العام، الرتبة الاولى في l'étape. العام اللي فات كذلك الرتبة الاولى في مرحلة السرعة، الرتبة الاولى as pigeon السرعة، الرتبة الاولى عاوتاني مسابقة شيشاوه، وللذكر فنفس الحمامة اللي دارت العام اللي فات premier شيشاوه هي اللي دارت هذا العام premier شيشاوه. ايوا صافي دابا هذه راه قالت لك والله ما نتفاك. هي نيت هذه الحمامة العام اللي فات premier شيشاوه، هذا العام premier شيشاوه، العام اللي فات premier as pigeon، هذا العام عاوتاني premier as pigeon، coefficient طايح مزيان. نفس الحمامة، نفس الحمامة تبارك الله. ختها العام اللي فات premier شماعيه، هذا العام deuxième سيدي شيكر. مجموعة ديال البريات دوك ديال quatrième septième 13 11 عندهم مجموعة ديال الانجازات. العام اللي فات عندها 7 البريات، هذا العام عندها تقريبا شي 5 غير في ال vitesse plus ال as pigeon. العام اللي فات عاوتاني كان عندي premier في خميس زمامرة، premier شماعيه، premier شيشاوه. Premier في l'étape ديال vitesse، premier Aspigeon، وهذا العام كذلك عاوتاني premier سيدي برنور، premier سيدي برنور. انت اخي سعيد غنسميوك monsieur le premier نتايا. هادشي اللي كاين، الحمد لله. مازال كنزيدو نجتهدوا، راه كيف راه déjà قلنا قبيلة تبارك الله انت راه actif وكتبحث وكتقرا تمام وكدير مجهود، الحمد لله ربي راه ما خيبكش. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين محمد، هادشي اللي كاين. والراسه راسه bien sûr ضروري، راه ما يمكنش هاد المجهودات كاملين ديرهم مع واحد الحمام اللي ما غاديش، الا ما كانش حمام نيت ما غاديش يتفاعل معاك، ما غيتجاوبش معاك. بطبيعة الحال. وعلاش انا دابا تنسطر لك على كلمة سلاله؟ حيت تخيل معايا دابا مثلا غير هاد السيمانة هادي هما غادي تشوفهم هادو اللي déclarit فيهم كاملين خوت تقريبا. مثلا هذا راه خو الحمامة من، المهم تقريبا هادو كاملين الا هاد 81، حتى من بعد نهضر لك حتى على السلالة ديالها. والعام اللي فات دوك ثلاثة ال premierات حتى هما كاملين كيجيو لبعضياتهم، كتلقاهم خوت من الاب. الاب راه غادي نهضر نتولعوا فيه، يعني نفس la ligne كتبقى ديما تضرب. تبارك الله، السلالة تبارك الله اللي مهمنا عندي في السجنه، اللهم لك الحمد. هاد الحمامة سميتها ريكا 40. عندي جوج حمامات، عندي ريكا 40 وريكا 20. تبارك الله، غادي نقول لك من احسن الحمام اللي عندي في السجنه. هاد الحمامة premier Aspigeon هاد العام و premier Aspigeon العام اللي فات. هاد العام دارت premier شيشاوه في الجمعيه، وخا ما غادي نقدر نقول انها في واحد الطلقة مشتركه. دابا حنا كنلعبوا مع واحد الجمعية اللي هي جمعية وفاق النصر، واخا ما نديروش معاهم نفس l'enlogement، واخا ما غير كنقارن les vitesses مثلا ديال ال résultat مع ال résultat. مثلا الا جينا نشوفوا داك العدد كامل راه تبارك الله عندها احسن vitesse، واخا ما غاديش نقدروا نقولوا انها راه premier في الجمعيات بجوج حيت ما عندناش نفس l'enlogement، واخا كنطلقوا في نفس الكاميو. المهم عندها تبارك الله احسن vitesse. السيمانة اللي فاتت، المهم هاد السيمانة دارت premier شيشاوه. السيمانة اللي فاتت هي واختها، اختها deuxième هي troisième سيدي شيكر 220 كيلومتر. عندها السابعه، عندها 14، عندها 13، عندها 11، عندها deuxième. العام اللي فات عاوتاني premier شيشاوه، premier Aspigeon، deuxième اركانا، دارت 18 في الفيدرالية في 25,000 حمامه. العام اللي فات عندها 18 في 25,000. تبارك الله. عندها deuxième، عندها quatrième، عندها السابع. المهم ما عقلتش على الانجازات ديالها. تقريبا ديما في اي طلقه كتكون هاد الحمامة مع ال 15 الاولين. تبارك الله. نهار المرة واحدة اللي تعطلت classات 23. تبارك الله. ما دخلاتش مع ال 15 الاولين. كاينه اختها ريكا 20 حتى هي. هي هذه اللي ضربات ال premier في شيشاوه العام اللي فات وهذا العام. هي هذه هي ريكا 40. بالنسبة للسلاله ديالها، هذه بنت الذكر ريكولس direct، الاب ديالها هو البلجيكي اللي عندي، بنت البلجيكي direct مع الهولندية كوبمان. Donc هذه بنت البرانيين direct، بنت ال couple غادي نولعك فيهم. ان شاء الله. Donc هي هذه الحميمه. غادي نقربوا ليها باش نصوروها مزيان اخي سعيد. صافي شد ليها غير راس العوينه. وهاد الحمامة اخويا وقعوا لي معاها قصاص، كان واحد العام مسكينه وحل لها راسها في ال caillebotis، كانت تموت العام اللي فات. نهار الاثنين هادشي. نهار الاثنين ونهار السبت هزيتها للطلقه دارت septième وخدتها دارت premier. عطينا جنيوحات اخي سعيد. انا اخويا جنيوح الثاني. العام الاول راس نبوره دارت Aspigeon، العام الثاني تبارك الله هي دارت l'âge وكتزيد تاكد. تبارك الله. دابا هادي اخي سعيد واش غتزيد تكمل بها ولا؟ خويا هاد الحمامة اصلا هادي demi-fond، ولكن هاد الانجازات اللي دارت صافي كنقول بارك عليها، بارك عليها، الله يجعل شي بركه. راه عامين تابع ديال premier Aspigeon، premier شيشاوا، premier، عندها جوج deuxièmeات، عندها troisième، quatrième، السابعه، 14، 11، 13، donc ديما مع ال 15 الاولين. اللهم بارك. الله يسخر فيها. الله يحفظك خويا. الله يسخر فيها. صافي صافي نطلقوها. هادي اخويا محمد، هادي ريكا 20، هادي خت ال Aspigeon. سكي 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 سكي. هادي حاصلة على الرتبة الأولى premier شماعية في الجمعية وفي الثلاثي، وعندها deuxième سيدي شيقر 220 كيلومتر، وعندها septième، عندها 14، عندها التاسعة، وعندها 14 تلقى آخر. الله. وفي les as اخي سعيد؟ هاد العام ما تكلاساتش في les as حيت عندها ثلاثة، ضربت ثلاثة البريات، كان خاصها تلقى في 10%، دخلات في ال résultat mais ما دخلتش في 10%، donc ما طلعتش في les as. عندها ثلاثة البريات. هذه حتى هي الاب ديالها هو الريكولت البلجيكي، وهذه الام ديالها Aspigeon ديالي حتى هي مارسيل ووترز. Aspigeon عندك هنا؟ لعبه عندي Aspigeon ولقيتها لمارسيل ووترز وعطاتني للاشاره ضربه هي وخوها. تبارك الله. السيمانة اللي فاتت خوها شقيقها وولدها. تبارك الله. طاحوا تقريبا السيمانة اللي فاتت، طاحوا عندي اربعة الحمامات. نفس هادي وال40 وخوها وولدها نفس l'aller. تلقى ديال سيدي الشيكار 220 كيلومتر. خويا محمد، هاد الحمامة هادي هاد العام troisième as pigeon vitesse، كانت première as pigeon في خمسة طلقات 10%. يعني كانت هي غتدي ال première ديالك. كانت كيف ما لاحظتي راه كاينه منافسه غير ما بين الحمام. تبارك الله تبارك الله. العام اللي فات هذه دارت super as ما بين vitesse و demi-fond، وضربات في الطلقات الاخرين ديال 400 480، طلقات اللي دازو قاصحين العام اللي فات، ما كانوش ساهلين، وكانت شنبوره. الحمامة الوحيدة اللي شنبوره خرجت في les super as، خرجوا غير ستة الحمامات. Donc هاد الحمامة هذه دارت 9 من 11 العام اللي فات شنبوره، وهاد العام راه كانت première as pigeon، دابا troisième as pigeon. بالنسبة للسلاله ديالها، امها زايدة عندي فيها مارسيل ووترز، بيتر فاندير ميروي، وشارلي كانس. وباها هو واحد الذكر اقتنيتو عند الاخ سعيد جلاب، فيه ليو هيرمانس، la ligne ديال ديادورا، حفيد سفير، ومن التحت فيه كوبمان، فيه مو هولندية كوبمان. هذا الذكر عطاني مزيان، عطا في الجمعية في الفيدرالية، عطا تبارك الله تنولعك فيه، تا هو ذكر ممتاز. Donc هذاك هو باها نيشان، امها هي البدعية ديالي. الاشارة راه كاينه عند الاخ انس في المدينة ديال فاس. تبارك الله. تحية لي من هذا المنبر، تحية للناس فاس والاخ انس خوتنا، الله يسخر. هذا ما كان خويا محمد. هذا هو ذكر ريكولز بلجيكي 2013. هاد الذكر اخويا حفيد الزوج الذهبي ديال ريكولز اللي هي الانثى ماريك مع الذكر دشون بليكسيم. هاد ال couple هذا عطاو نتوه هي مباشرة، والاب ديالو ابن غولياط. هاد الذكر اخويا الانجازات ديال ابنائه والاحفاد ديالو لا تعد ولا تحصى، راه عاطي غير عندي انا في السجن اللهم بارك، راه شحال ديال البريات. هذا هو الاب ديال، هذا هو الاب ديال ريكا 40 وريكا 20. الخوات الاشارة راه كاينين ولادو شنابر تما ضربوا عندي هذا العام، خوت هذوك النتوات. فدابا حنا اخي سعيد ورينا غير الحمامات اللي ضاربين les prix الواعرين، les prix الواعرين، اما اللي ضاربين 15 16 17 هذاك الشيء غادي نبارطاجي، ما وصلاتوش النوبة. صافي الجناح ديالو. تبارك الله. عطينا العوينة اخي سعيد. مرحبا. الجناح الاول اللي تبارك الله. دابا اخي سعيد عندي واحد la question. مرحبا. شنو اللي خلاك تعزل هاد la ligne وتعزل هاد الذكر؟ هاد الذكر هذا بالمناسبة كنتقدم بالشكر للاخي عادل الحيدودي، الاخ سعد البوتسي، حتى الذكر هذا كان في الملكية ديالهم، و déjà عاطي عندهم quatrième في 44,000 حمامه. الاركان اكبر عدد تزوق الى في التاريخ في كازا تقريبا، ربما في العالم. لا غير في، لا كاين كاينين اللي هازين 50. ما علينا. المهم الابن ديالو كاينه واحد بنته دايرة عندهم première as pigeon، عاطي عندهم كثير من الانجازات كثيرة، من بعد نبارطاجيها معاك. وعندي انا في السجنه ملي جا عندي هاد الذكر السجنه خلق عندي ثورة، فهمت؟ ما كانش عندي شي حمام اللي كيسبق ليا حمامي، ولكن الذكر تبارك الله عاود لي النظر في بزاف ديال الحوايج، ولادو وحفادو اللهم بارك اخويا. لا دابا اخي سعيد السؤال هو علاش تبازيتي حتى خديتي هاد الذكر بالذات؟ واش رجعتي للانجاز غير باش الناس اللي يلاه باغيين يبداو مثلا في الاولى؟ خويا تبازيت على الانجازات وعلى السلالة. انا كنت باغي la ligne ديال ريكولز، ملي شفت الاخ عادل باغي يبيع الذكر ما ترددتش انني ناخذو عنده، مشيت عنده. دابا راه 3 سنين، دابا راه العام الرابع هو عندي هاد الذكر، راه عطاني العديد من الانجازات، لا عندي انا لا عند مجموعة من الاصدقاء. تبارك الله ذكر ممتاز. تبارك الله، الله يسخر فيه. 2013 غنولعك في ال série ديالو، راه بلجيكي، ومع ذلك راه باقي كيعطي تبارك الله البيض عامر. تبارك الله ما كيزقلش، وتا انا ما كنفرقش منه بزاف. لاحظتي العام اللي فات راه عندي كانوا عندي غير 3 ولاد، وهذا العام راه عندي منه شي 4، باش يبقى باش تحافظ على النسل. تماما. الله يبارك. سير حديتو مغزل اخي سعيد. هاد الانثى خويا هولندية كوبمان، هذه هي ام ال premier aspect jaune ديال العام اللي فات وال premier aspect jaune ديال هاد العام مع الريكولز، عطات مع ريكولز وعطات مع شارلي 15. بنتها راه مع شارلي 15 راه دايرة sixième ودايره 14 في 22 الف حمامه، وبنتها الاخرى دايرة deuxième اركانا ودايره 18 في 25 الف حمامه. تبارك الله. وبنتها راه هي premier شيشاوه، عاوتاني premier شيشاوه جوج المرات premier شيشاوه. هذه ام النتوه. النتيوات ام الانثى. جوج المرات premier aspect jaune. هذه هي اللي كتعطيني مع ريكولز، هي اللي لاقيتيها مع ريكولز. هو ال couple d'or عندك اخي سعيد. ال couple d'or الا لاحظتي راه ال couple غادي يجي متناسق، الذكر راه صغيور في la taille ديالو. وهاد النتوه تبارك الله راه عطاك واحد la taille standard. هو النتوه الطوبيه خرجت صغيرة، خرجت باها. تبارك الله. فيك ساعة. شدوا لها العوينة. النتوه خرجت لباها اخي سعيد ياك الطوبيه. خرجت لباها، les gènes ديال باها. جوجهم خرجوا لباها من تما. والله العظيم. قول لنا الذكر اخي سعيد. خويا هاد الذكر هذا 100% فينيسترا. هذا ولد ال couple فينيسترا القديم 2012 ديال الاخ سعيد جلاب، كنشكرهم من هذا المنبر هذا اللي كيجيب حميمات اللهم بارك. هاد الذكر هذا راه عاطي انجازات كثيرة اخويا محمد، عاطي غير هاد العام راه كاينه بنته حتى هي في هذوك les aspects jaunes عندي في ال vitesse، كاينه اختها، كاينين شنابر ولادو ضاربين هاد العام، ضاربين العام اللي فات، حمامات اخرين ضربوا العام اللي فات وضربوا هاد العام. باش نقول لك ذكر ممتاز هاد الذكر هذا. كاينه حفيتو كانت دارت عندي aspect jaune vitesse، بنتو ولادو كاملين ضربوا عندي، ما كاينش شي ولد هاد الذكر هذا فرخت منه. دابا ملي جبت لك هاد الذكر خصني نجيب لك النتوه اللي كتكون معاه. هادو مسميهم les inséparables، ما كيتفارقوش هاد ال couple، حيت لا تفارقوا صافي هاد ال couple كي جا مع بعضياتو، جا مع بعضياتو. تبارك الله. سبحان الله. هاد الحمامة اخويا هادي زايدة في المغرب، ولكن 100% ليو هيرمانس، امها وباها ديال ليو هيرمانس، فيها جميع الخطوط ديال ليو هيرمانس، فيها la ligne ديال بولت، la ligne ديال اولمبياد 003، la ligne ديال اورو، la ligne ديال ديان، هي consanguin ديال ام ديان اللي هي ال Blue Championship، معاوده فيها جوج المرات بحال قلتي ولادها تلاقاو. هاد الحمامة اخويا عاطيني انجاز كثيرة، انجازات كثيرة. هذه هي اللي كتلاقى مع الفينيسترا. هذه ما زايداش عندك اخي سعيد؟ لا هذه 2016، هذه زايدة عند الاخ سعيد جلاب. تبارك الله. كنوجه لك تحية من هذا المنبر هذا. عندي هي واختها، اختها راه كاينه عند الاصدقاء ديالي اخوان العناية في مدينة برشيد. جوج من 2016. هذه والدتها ديال ليو هيرمانس 2014. الذكر اخويا محمد هذا حفيد لاو ديال مارسيل ووترز، الام ديالو بنت لاو وباه تا هو حفيد لاو consanguin، وفي la ligne ديال رينارد، la ligne ديال برانسيس. الذكر اخويا هذا هو تا هو هذا هو الريكولز، هما مالين السجنه عمرت الدار. تبارك الله ما شاء الله، عطى انجازات كثيرة. غير les aspects jaunes دابا واصل ل9 ديال les aspects jaunes اللي عاطي بهاد ال troisième ديال هاد العام. هذا هو غير اللي عاطي هذا هولندي. Donc عاطي عندي بزاف ديال الانجازات. هذه كريكه الثانية راه حفيتو بنت بنتو، كاينه بنتو عندي aspect jaune عندها 8 ديال الانجازات، عنده غادي نقول لك عاطي بزاف بزاف تا هو. كاينه بنتو العام اللي فات premier اركانا فيدرالية الدار البيضاء الكبرى في 25000 حمام، بنتو فيدراليه. كاين عندي بنتو كانت دارت عندي deuxième as pigeon، كاينه بنتو اخر premier as pigeon، بنتو. كاينين حفادو ولا عند الاصدقاء ديالي في سطات، لا في اليوسفيه، لا في فاس، لا بزاف ديال الاخوان الله المولعين يبارك. من الذكر هذا، اللهم بارك. في برشيد عند تحية الاخوان العناية من هذا المنبر هذا. على ذكر اخوان العناية كنوجه تحية لهم، تحية حارة. اصدقاء الطفوله. عندك اخوان العناية والاخوان مجيد مدينة 16. اخوان العناية راه الاخ محمد راه كنت مسافر لبرا وكان كيتكبد عناء التنقل من مدينة برشيد باش يجي وكل لي الحمام ويقابل وداكشي اللي خصو يدار، وخدام مسكين بعض المرات تيخدم الليل وكيسالي الخدمة مع 6 الصباح وكيجي. اش غنقول لك، لدرجة شي ايام ما كنتش كاع كنسول في الحمام، كدوز 3 ايام 4 ايام ما كنسولش في الحمام. علاش؟ عارف راسي خليته عند ونعم personne de الصداقة confiance ومولوع. كنوجه ليه تحية له ولا الاخ عبد الله صراحة عزاز هذوك خوتي، يجعلها صداقه دائمة. والاخوان مجيد مدينة 16 والتنظيم ديالهم اخ رضوان محيطات كنوجهوا لهم تحية. الولاعه كتلاقيك مع بعض الحمد لله. هذا هو الربح، هذا هو الربح اخويا الحمد لله. هاد الانثى اخويا محمد هادي ليو هيرمانز فالون، هادي حتى هي من الركائز عندي في السجنه. يعني مجموعة ديال الانجازات، ولادها وحفادها تبارك الله. راه كاينه حفيدتها في ال as pigeon هاد العام في ال vitesse. كاينين بناتها ضاربين العام اللي فات وهاد العام. ميزان تبارك الله الحمد لله. اللهم بارك. غالبا واحد. شوف العوينة تبارك الله عندها، اللهم بارك. خويا محمد هاد الذكر هذا هو الذكر المسمى كينكو. الذكر بجناحو ضارب عنده 6 ديال الانجازات، وبنتو راه دايرة premier as pigeon vitesse، بنتو اخرى دايرة deuxième as pigeon vitesse، عاطي premier في البيضاوية، عاطيني انا بعدا الطلقة الاولى هاد العام premier deuxième ولادو، وهذاك ال deuxième عاود الطلقة الثانية دار cinquième حتى هو ولدو. وكاينه واحد بنتو دابا راه دايرة عندي quatrième ما عرفتش شحال في ال as pigeon، راه بنتو السيمانة اللي فاتت quatrième ولا cinquième بنتو. عطاني مجموعة ديال الانجازات هاد الذكر هذا. هاد الذكر اخويا الاب ديالو الماني، مو ختيان هذاك الالماني ختيان ديال لوي هيرمانز، والام ديال هاد الذكر هولندية ديال كي فان دير اويرا، نازله من la ligne ديال كاس باور ديال غاستون فان دي واور. بالمناسبة كنتقدم بكلمه شكر لاخي وصديقي محمد الفارسي وخويا امين طراطح، حتى الذكر هذا كنعتبره هديه من عند خويا الفارسي. صراحة دخلته على الحمام ديالي وخلق عطاه واحد الاضافة هذا العام هذا، اللهم بارك. هذا هو الذكر شارلي 15، هذا consanguin، هذا ملاقين فيه الخوت ولد 700 مع بنت 700. نعمان نيس. هو ما زيدش عند نعمان. ولكن الوالدين ديالو ديال نعمان. تبارك الله. هاد الذكر هذا راه عاطيني premier as pigeon vitesse، عاطي هاد العام راه كاين ولدو دار premier في سيدي بنور الثانية. كاينين ولادو عندي بزاف ديال الانجازات ديال ولاد هاد الذكر وحفادو، وراه عاطيتها في الفيدرالية. la ligne ديال 700 عطاش مزيان في المغرب، عاطيها مزيان تبارك الله، اللهم بارك. الذكر تا هو من الركائز عندي في السجن. دابا اخي سعيد تبارك الله، من بعد الانجازات كاملة اللي حققتي السنة الفارطه وهاد السنة، السؤال هو شنو هو ال secret؟ Surtout في ال vitesse بغينا نعرفوا غير la méthode اللي كتخدم بها مع الحمام في وقت المطالق، وكيفاش كتعامل مع الحمام. Donc اش غادي نقول لك، يكون غير واحد الانضباط وصافي، سمعتيني؟ انضباط من المولوع، انضباط حتى الحمام حتى هو يكون discipliné. لا حيت الحمام خصو يجي بعدا يهبط، حيت ال vitesse كيتلعب على les secondes. Donc شحال من مرة مشاو ليا بزاف ديال هاد العام، ما كنبغيش نقول هاد القضية هادي. الحمام كيجي ما كيهبطش ولا. خاسرين ليا بلايك فوق بلاكه لتحت، كيجي الحمام المهم كاينين شي حوايج اللي كنخليهم راسي كاع ما تنبغي نقولها. كيكون غير الانضباط، الانضباط من المولوع. انا كنشوف كلشي اخويا، كلشي كيقول لك السوكري سولاله ولا اللوفت ولا هادي ولا oui، هادشي خاصو يكون à part، mais ضروري خاصو تكون واحد شوية ديال حين كانت المولوع وتكون عنده واحد l'observation، فهمتيني؟ دابا راه السلالة تقريبا راه كلشي اللي كطلع عنده، ما كاينش اللي ما عندوش السؤال. طلع عند اي واحد يلاه مبتدئ غادي يقهرك بالسميات، السلالات العالمية كاملة عنده. mais كتبقى الفرق ما بين مولوع ومولوع، هو المولوع اللي كيدير اقل عدد ديال الاخطاء هو اللي كي déclarer. المولوع اللي كيدير اخطاء بزاف راه غيكون ال rendement عنده ناقص، هذا ما كاين. بالنسبة للدواء خي سعيد، شنو الدواء زعما au cours ديال الدواء؟ ما تنديرش الدواء، انا تنديرو قبل اللعب بواحد المدة طويلة، فهمتيني؟ ملي كنبدا لاعب ما كنعطيش الدواء، عندي des produits complémentaires طبيعيين اللي كنخدم بهم مع الحمام صافي. كن baser على حاجة وحده اللي مهمة عندي، هي la récupération. فاش كنقول récupérer مزيان، فاش كنقول récupération راه ماشي غير récupération توكل الحمام مزيان، راه كاينه récupération psychique. donc الحمام راه كيجي م stressé، donc خصك شوف اشنا هي الحاجة اللي غتنشطو غترجع ليه ال moral، فهمتيني؟ كاين مثلا نتوا خصك ديها عند ذكرها، كنت كتلوح ليه نتوا ديالو، كاينين شنابر مثلا باقيين ما مجاوجينش، كاينين des astuces اللي غادي تخدم معاهم بهم باش يرجعوا ال moral، تقدر تخرجهم تخليهم libres برا، تعطيهم الدوش، donc كيعاود يرجع هذيك la confiance باش مرة اخرى يكون معاك. surtout بالنسبة لل yearling والشنابر كيت stressaو، فهمتيني؟ donc ت récupérer psychiquement و physiquement وتبدا السيمانة ديالك، حيت لا الا ما récupéraش راه السيمانة الاخرى راه ما غاديش تقدر، ما تقدرش وسط السيمانة تبدا خدام معاه، هو باقي الاثار ديال الطلقة اللي فاتت باقي مأثرين عليه. دابا بغينا خي سعيد احسن méthode باش ي récupérer الحمام دغيا. انا كنهضر غير من ناحية الماكله، من ناحية الماء شنو تعطي، و les critères اللي قلتي ديال تلعب ليه على ال psychique. بحال هاد ال psychique مثلا كيف ما قلت لك، كتشوف الحمام اشنو باغي، فهمتيني؟ راه شفتيني قبيلة مثلا ديك الحمامة كنلعب معاها كنعطيها شي حوايج اللي كتبغيهم، فهمتيني؟ كاين شنبور اللي مثلا تقدر تخليه غير libre برا، يخرج مثلا يدخل، كتعطي ديك الحرية ديالو باش كيعاود عاوتاني يدسر بالعربية، فهمتي؟ صافي من بعد من نهار الاثنين عاوتاني كتبدا معاه la discipline عاوتاني. وبالنسبة les mélanges اخي سعيد، الماكلة les mélanges، انا باش كيجي الحمام نهار سميتو كنعطي sport م chargé، sport avec pois فيه جلبانه حتى شوية. يلاه جا الحمام لا ماشي يلاه كيجي، كنعطيها شوية ديال الماكلة رقيقه des friandises، كنعطي شوية الكريت mix وداك الشيء راك عارف، وماكله رقيقه وشوية des préparatifs، وما كياكلش بزاف. باش كيجي الحمام كنعطيها واحد شوية، واخا كيكون جيعان وملهوف وداك الشيء، والماء عادي ولا ندير ليه فيه شوية ديال المهم le thé ولا شي كليكوز ولا شي حاجة تاع العشية. في العشية هي فين كنقولوا كنغنغ وكنتهضر فيهم مزيان. وديك اليومين اللي قبل الطلقة هذيك تما فين كتبقى الفرق ما بين المولوع والمولوع. كتشوف الحمام شنو خاصو، فهمتي؟ كتشوف اول حاجة الجو، القراءة ديالك الا كانت صائبة راه كتشوف الجو كيفاش غادي يكون، والحمام كتصيفطو على حساب الطلقة كيفاش غادي تكون. بعض المرات ما كاينش شي حاجة سميتها programme ولا طبق هذه غادي déclarer، ربما على حساب l'état ديال الحمام كيفاش الحمام كتولع فيه، كتقلب عندك واحد ما تقلبش كلشي bien sûr، تاخذ واحد échantillon غتقلب واحد 4 ولا 5 ولا 10 الحمامات، كتشوف الحمام ديالك كي داير، مثلا واش مطلع la forme، واش traîna بزاف، تقدر دير غير entraînement ولا dressage كيستنزف لك الحمام، donc خصك تدخل ليه récupérer حيت عنده الطلقة، فهمتي؟ كاين اللي كيبقى ي dresser الحمام بزاف وما كي récupérerش من les dressages، وكيجي كيقول لك درت 3 dressageات وما déclaré، كيوضر، خاصك ت récupérer، كيوضر الحمام voilà. donc الحمام ت récupérer ليه مزيان في les dressages، واليومين الاخرى كتشوف الحمام شنو خاصو، واش خاصك تزيد ت charger تطلع ليه شوية الفورما، واش تنقصو، وتشوف السباق عاوتاني واش غادي يكون سباق سهل ولا صعب ولا هذا. ما تخرا سعيد، كنشكروك على هذه المعلومات. وكنشكروك اخويا محمد، هذا واجب اخويا، وشرف لينا جينا زرناك والله اخويا، لا شرف لينا. انا راك عارفنا هادشي ديال الاعلام وداك الشيء، راه شحال من ديال كيتواصلوا معايا، ما انا مولوع عزيز عليا نتولع مع حمامي وصافي، راه هادشي ديال الاعلام والله ما عطيهش اهتمام وما فيها باس انه الانسان زعما puisque الانسان دار واحد المجهود وضرب، هذيك النتيجة خصها تبان. هذاك الشيء اللي كاين اخويا، كاينين بزاف، ما كنهضرش على راسي، كاينين بزاف ديال الابطال انا متبعهم تبارك الله في جمعيات اخرى، ابطال واعرين mais ما منصوفينش اعلاميا، هادشي اللي واقع حتى في اوروبا، كاين ابطال واعرين ما كتشوف في بيبا راه كتقبل غير واحد المالي عليه 10 voilà. donc حتى هنا malheureusement حتى هادشي ولا عندنا حتى في المغرب، كاينين ابطال واعرين mais عمرك ما غادي تشوفهم كيهضر عليهم شي واحد، ولا كتلقى واحد classé 15 ولا شنو هي، في واحد الطلقة كتلقى كلشي فهمتيني؟ والله يعاونو، الله يسخر ليه، غير هو حبذا لو كاينين ابطال. انا ما كنهضرش على راسي، وانا الحمد لله الولاعه راه ما دايرهاش على قبل شي تجارة ولا قبل زعما ندير شي buzz ولا شي حاجة، دايرها pour le plaisir. الناس اللي مقربين ليا راه عارفين انني مولوع. ديال الحمام، عزيز عليا الحمام، كنتعلق بالحمام وصافي. mais اللي داير داكشي راه الله يسهل عليه، اللي باغي يديرو في اغراض تجارية الله يسهل عليه، غير هو الابطال كل يعطيو لكل ذي حق حقه. بطبيعة الحال، هذا ما بطبيعة الحال. كنشكرك اخي سعيد ومرحبا، نتمنى لك التوفيق والتيسير ان شاء الله. المهم قبل ما نساليو الفيديو نوجه كلمة تحية، عندي بزاف ديال الاصدقاء، لائحة طويلة بزاف. سعيد قولهم كاملين، لائحة طويلة. شوف لائحة طويلة، غنبدا من الفوق، غنبدا من فرنسا، غنبدا بخويا يونس ابو عياد صديق عزيز، نوجه ليه تحية. كنبدا باخوان العناية صراحة، brother ديالي دوك الناس الله يعمرها دار، خوت صراحة. اخوان مجيد رضوان محيطات، هادو هما خوتي، هادو ماشي اصدقاء ديالي. صديق ديالي الاخ هشام بلوك، اخو الصديق الله يعمرها دار. الاخ محمد فارسي، خويا امين طراطح، خويا عبد الخالق خيرون. هذا السيد هذا ال tandem ديالي قديم من 2007 حتى 2017، 10 سنين وحنا مولعين انا وياه، انجازات لا تعد ولا تحصى، من 100 حتى 850. الله يعمر دار داك السيد، مولو حتى النخاع. surtout مؤخرا في السنوات الاخيرة خانتو النتائج نظرا للظروف ديال اللوفت وبزاف ديال المسائل، الموقع ديالو دايزين فوق من السلوكه ديال الضوء وهادي، ولكن كيبقى مولوع صراحة. هو اللي تعلمت معاه الولاعه في الاول ديالي فاش كنت باقي صغير، donc كنوجه ليه كلمة شكر وتحية طيبة ليه، وتحية لاخواني اعضاء مكتب جمعية جوهره الحداوي بدون استثناء كاملين. فاش كنقول جمعية جوهره الحداوي اخوتي كاملين، الدراري الموالي ديالنا كلهم، تحية طيبة ليهم. واش غادي نقول لك، انا غادي ننسى شي واحد غادي يتقلق عليا. لا ما يتقلق. المهم خويا رشيد القاره، خويا خالد خريبكا، انس فاس، يوسف بطمي فاس، الحاج توهامي جديدة، ما كاين حتى واحد في جديدة، محمد تمات خونا وحبيبنا، وعمر حمزاوي خويا وحبيبي، وعمر بهلاوي تولع معايا الحلقة الاولى صراحة. ديك عمر بهلاوي والله يجمع الولاعه، الله يعمرها دار، مولوع تبارك الله. شوف كيموت على الحمام، عنده des observations pertinentes، كنقول لك كيشوف. شوف انا راه شفتو مرة واحدة تبارك الله عليه. تحية لك خويا عمر. الناس ديال جديدة غنساو شي واحد عاوتاني، الناس ديال اسفي خويا امين، الناس ديال اليوسفيه كاملة، اليوسفيه راه كلهم عائلة امناوي، عائلة اللواح، عائلة بدوس، خويا عبد الباقي، زكريا مويس، عبد الرحيم، كلشي الاخوان ديال اليوسفيه. لا نسيت شي واحد تحية لكم كاملين. خويا عماد حد سوالم، ياسين ريكولز راه عارف راسو. شنو عاوتاني غنساو شي واحد؟ المهم لا نسيت شي واحد يسمح لينا الاخوان. هادشي اللي كاين، هذا ما كان. شكرا اخي سعيد، نتمنى ان نزورك مرة اخرى ان شاء الله. مرحبا بك اخويا محمد، ديال العصبة جايين. مرحبا بك اخويا، غتكون شي ضربه زوينة وغنعاودوا نزوروك ان شاء الله. مرحبا بك اخويا، الابواب ديالنا راه مفتوحة في وجهك، ما جيتي مرحبا بك. بارك الله فيك وتحية لك وشكرا جزيلا، معانك الله. شكرا بزاف، الله يحفظك.